نظر للناس كلها هو الدعاية الإعلامية غير المسبوق والبروباجندا اللي اتعملت وصحبة عرض فيلم الممر اللي أنتجته المخابرات الحربية والذي أذيع في القنوات الخاصة المصرية بتوقيتات مختلفة. السيد الأستاذ الجليل العلامة الأستاذ جيفا رمة. الناس بينتقدوا مستواه الفني ومنه كان ركيك في حاجات كتيرة جدا. هقول لك ايه؟ ما انت راجل، ما انتش هنا، ما انت راجل متخلف جاي من كوكب اخر. تركيا بالقوة الناعمة تكتسح العالم، اكتسحته بالمسلسلات الهشك بشك. يا قليل الادب. دي فن، هو عمل الفن هشك بشك بس فن عرف يعمله. ايه الراجل ده؟ اللي اعرفه انه حنين، ما كنتش اعرف ان انا كذاب ومعرض قال لك ارطغرل بيمجد بطولات الاطراف. اخرجوا ابطالا بدل ما ينتقدوا ابطال الاخرين وتتخوفوا من تفوقهم. ارونا من انفسكم شيئا من البطولة. أفخم الفنادق للسياح الزنادق، بارات وصالات للكافرين والكافرات، فسق وفجور، ميسر وخمور. السياحة أحلى نجاسة. مع ارطغرل بطل المسلسل الشهير اللي طلبت منكم عشرات المرات انكم تشوفوه. مين اللي قتل الشهيد بإذن ربه المنسي وغيره؟ ده سؤال مهم جدا جدا، صح؟ مين اللي قتلهم؟ الإخوان؟ قطر؟ تركيا؟ مين اللي قتلهم؟ عندك إجابة؟ اللي قتلهم ضباط شرطة وجيش سابقين. والله اللي قتلهم ضباط شرطة وجيش سابقين. بيع ويبيع حتى والديه. وده حال كل الخونة. السلطان أردوغان. تركيا بالقوة الناعمة تكتسح العالم، اكتسحته بالمسلسلات الهشك بشك.